حالك طارق؟ الله يساعدك. شنو اخوي، ليش ما فازوا امس؟ شنو ماكو هجوم؟ لا والله ماكو هجوم، بس واحد ومصخن مريض. شنو؟ جدي. اي والله. شنو ما قبلوا يدخلونه؟ ما رضى هذا، شو اسمه هذا المدرب، ما رضى. حكيم شاكر؟ حكيم شاكر ما رضى، قلنا له دخل حنيش ما قبل. وشنو يلعب حنيش؟ نص، يلعب نص. والله لو داخل لهم يحرق ابو الامارات. ليش؟ شوتين يشوتها من الامارات طب ايران. والله العظيم. شنو السبب خلوه يلعب نص؟ هو بعد هو شوت تقريبا، هم قبل مو مثل هسه 11 نفر، قبل نفرين. يعني اذا خلونا هجوم والثالث جوتشي. زين هو ويا من لعب ذيك المرة واخذ الكاس؟ ويا تركيا. اي ويا تركيا. زين هسه نور المالكي كرم هذول، اعطاهم كل واحد 10 ملايين، هو شطوه. هو كرمه كان بوقتها شو اسمه؟ هتلر؟ عبد الكريم قاسم. كرمه 6 دنانير حديد. فرغهن له بالباب وكرام ويا دريسات وما ادري شنو هاي، تعرف كل دريس طولين قماش. والله كارث ما رضى. الحزام مال جد وين ودته؟ موجود هنا يمي بالمتحف مال تركيا. لو مخلين جدي شاشات الطوبه، صدق واعتقد شاشات الطوبه من الامارات طاحت بايران. يا جماهير. زين اذا خسر شلون يمكن يفلش الملعب؟ خسر السنة، خسر. سلام ورحمة الله وبركاته. السنة خسر. امام من؟ ها؟ امام من؟ اللعبة. خسر ويا هذول يسمونهم، ساعدني عليهم بسرعة بسرعة والله يقطع. ويا المكسيك. ايه خسر حتى اذكر مو ضاج طق ركبته هيك قد ما يعني الصدى طق ركبته هيك تشيكو مال الملعب طاح. لا لا لا.